السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله هذا النهار امطار الخير في وجدة، تبارك الله الخيرات. كما كتشوفوا دابا حنا كنتواجدوا في الطريق ديال جرادة، كما كتشوفوا الخيرات تبارك الله. كتشوف دابا القضيه كتبان مظلمه، ولكن راه غير مع الغيام راه هاد 5:30 ولا مازال، يعني مازال ما كاينش، مازال حتى المغرب مازال ما وصلتش. يعني توحشنا هذا المنظر، صافي لونطون ما شفناش، مي الحمد لله الحمد لله على رحمة ربي. شتيها تبارك الله زوينة وجات في الوقيته ديالها. كنا غادي ندخلو في واحد الكلب لا منيضر شحال زوين، ديك ريحة التراب شحال هادي ما سمعنا ما شميناها. كتشوفوا البلاكه هنايا كاين الطريق اللي كتدي لبني وكيل، والطريق اللي كدي لوطوريت اللي كتدي للغرب. ديال الرومبوان اللي كتدي لبني وكيل، اللي غادي نزيدو دابا نلقاو الرومبوان. هنا الا بغيت تقول بحال الجهه الاداريه، هنا كاين دابا كوميساريه كبيره، كاين ولايه، كاين سي اش اي، كاين لي كلينيك، كاين لي زيكول سيبيريور، كاين كلشي هنا. هذا الرومبوان اللي كتمشي لافاك، كتمشي للقدس، تلقاوها هنا معروفة لوفيون. هادي الرومبوان ديال واد الناشف. كاين هنا ماكدو، كاين المحطة الطرقية، كاين مسجد محمد السادس، وكما كتشوفوا كاين البنك الشعبي، السياج ديال البنك الشعبي، وكاين محطة القطار.
ديال القطره ديال الواد الناشف. سماوه الواد الناشف لان اغلبيه كيكون ناشف، ولكن ملي كتكون بحال هاد الامطار هادي غالبا كيحمل. هاد الطريق ملي كتدي للفارابي كتدي للمدينه بزاف د الاتجاهات، كدي المنطقه الحدوديه. هادي الدخله د وجده بحال ملي كتكون جاي من جراده، ملي كتدخل كما كتشوفوا تبارك الله الخيرات ديال ربي. يعني احسن احساس كتضرب دويره هكا الشتا كطيح، ما احسن.